السلام البنات، مرحبا بكم في قناتي، قناة ام هبه للرنده والطرز والتنبات. ان شاء الله غندير معكم اليوم واحد الموديل ديال الهرم. كنحتاجو ابره رقم 7 والخيط مبروم على 3. نبداو ان شاء الله بناء الغرز. بسم الله. كنثبتو الخيط في الثوب، ندخلو البرا في هاد دائرة الخيط، كنضربو الضربة الثانية في الثوب، الغرزة الاولى مرة كنضربو الضربة على اليمين، مرة على اليسار. الغرزة الثانية. هذا الموديل كنحتاجو له 4 ديال الغراز. حنا كنخدمو وحنا كنحسبو شحال ما عندنا من 1 2 3، مازال خاصنا واحد الغرزة. هنايا تكون عندنا 4 ديال الغرز، 1 2 3 4. هنا كنلصقو الطرف الثاني ديال الثوب، كنضربو الابره ديالنا في الثوب. عندنا هاد الغريزة هادي كنخدموها عادي بحال اللي كنخدمو الرنده، كنضربو الضريبة في الثوب، بعد ما ثبتنا الخيط ديالنا كنبداو نخدمو عادي. 1 2 3 والغرزة الرابعة. هنا ما كنثبتوش الخيط في الثوب، كنرجعو في دوك الغرز اللي ضربنا. واحدة 2 3 4. كنثبتو الخيط في الثوب وكنبداو نرجعو. 1 2 3. هنا كنخدمو غير 3 الغراز باش كنبداو راجعين وكنقصو في عدد الغراز. هنا كنخدمو غير 3 ديال الغراز دائما، نقصو وحده. 1 2 3. كنثبتو الخيط في الثوب، كنخدمو الغرزه الاولى، الغرزه الثانية، الثالثة ما كنخدموهاش، كنرجعو. 1 2 كنثبتو الخيط في الثوب. هاد الهرم كتخدميه بجوج ديال الالوان وكتقدري تخدميه حتى بكثر. كنرجع في هاد الغريزة اللي بقات عندي، كنخدم هاد الغرزه، بقات عندي وحده، وكنثبت الخيط في الثوب. هنا كيخصني ندير الخيط اللون الثاني. بسم الله. نثبت الخيط في الثوب. كنحتاجو جوج ديال الابر. كنضربوا هاد العوينة اللي خلينا الاولى وكنخليو واحد الخويط باش كنعوضوا فيه ديك الغرزه اللي خلينا. ها واحد. كنثبتوا الخيط في الثوب. ها واحد الغريزة اللي تكونت عندنا. هادشي للمبتدئات، تنتمنى تكون الخدمة واضحة. كنعاود نضرب هاد الغرزه هادي، هاد العوينة هادي، كنخلي خويط كنعوض فيه العين الغريزة ديالي. ها وحده، جوج. لو عندي دابا جوج ديال الغرز. كنثبت الخيط في الثوب. كنضرب الغرزه الاولى، الغرزه الثانية، وكنهز هاد الغرزه هادي كنضرب فيها. دائما كنخلي واحد الخويط باش نعوض فيه ديك الغرزه ديالي. واحد، جوج، هاد ثلاثة. بقات لنا دابا غريزة وحده اللي خصنا نعوضو. كنثبتو الخيط ديالنا في الثوب. كنخدم الغرزه الاولى، الثانية والثالثة. بقات عندي هاد الغريزة هادي كنخدمها وكنخلي داك الخويط باش كنعوض الغرزه ديالي. ها واحد، ها جوج، ها ثلاثة، ها أربعة. كنثبتو الخيط دائما في الثوب وكنمشيو على نفس القياس ديال التثبات ديال الثوب. هنايا كنضربوا العين الاولى، الغرزه الاولى، الغرزه الثانية، الغرزه الثالثة. هنايا ما كنضربوش الرابعة، كنرجعوا كنبداو باش نبداو كنقصوا عاود في عدد الغرز. واحدة، جوج، ها ثلاثة. كنثبت الخيط في الثوب، كنضرب الغرزه الاولى، الغرزه الثانية، الثالثة، ما كنضربهاش كنرجع. واحد، ها جوج. كنثبتو الخيط في الثوب. كتبقى لنا هنايا واحد الغريزة وحده. ساهل هاد الهرم هذا ودغيا كيطلع، يجي في الجلابه ولا في قميص كيجي ما شاء الله. هاد كنرجع كنثبت الخيط في الثوب ديالي. فاش تكون عندي الهرم كنخدم باللون الثاني، كنجي كنضرب في هاد العوينة هاد الاولى وحده، وكنعوض الغرزه ديالي، كنضرب في الثوب. كنضرب في ديك العوينة اللي تكونات عندي. كنهز هاد العوينة هادي وكنخلي داك الخويط باش كنعوض به ديك الغرزه. كنثبت الخيط في الثوب. ندير نضرب الغرزه الاولى، الثانية، الثالثة. كنهز هاد العوينة هادي، كنديك العوينة كناخد فيها الغرزه ديالي. دائما هادي كنبقاو نعوضوها. هنا كيوليو عندي 3 ديال الغراز. كنثبتوا الخيط في الثوب. كنضرب العوينة الاولى او الغرزه، الغرزه الثانية والغرزه الثالثة. كنجي لهاد العوينة الاخرى كناخذ كنضرب الغرزه ديالي هنايا، كنعوض ديك الغريزة اللي خاصني. دابا تكون عندي 4 ديال الغراز، 3، 4. كنضرب البره في الثوب، نثبت الخيط ديالي. كنضرب العوينة الاولى، الثانية والثالثة. هنا ما خصناش نضربوا الرابعة، خصنا نرجعوا نبداو العد العكسي، نبداو نقصوا عدد الغراز. 1، 2، 3. كنثبتو خيط في الثوب. واحد، 2. كنرجع 1، 2. كنثبت الخيط في الثوب لان الخيط قريب يتسالى ليا. هنا بقات لي غير غريزة. ها الغريزة ديالي. دابا ما بقاليش الخيط، غادي ندفنو، ما غاديش نثبتو في الثوب باش نركب خيط واحد اخر. نركب الخيط وغادي نوريكم كيفاش تعاود تثبتوا الخيط في الثوب. هذاك اللي دفناه في الثوب كنقطعوه بالمقص ملي كنخدموا عليه. هنايا كنجيبوا الابره كندخلوها من الداخل، صافي. هنايا وكنخليوها. هاني رجعت معاكم، شوفوا كيما كتطلع. ما شاء الله. كتخدميها بجوج اللوينات ولا ثلاثة ولا أربعة. المبتدئات يخدموها بجوج اللوينات أحسن.